يقول لكم: مر أعرابي بقوم فقال لهم: هل أدلكم على شيء تسيرون عليه طول حياتكم؟ قالوا: نعم. قال: أقدامكم. سوبرمان اللي يطير، ليش يسوي كذي سوبرمان؟ 15 كيف؟ أوه! ايش ذا الصوت؟ اتوقع انها الصوت مركب فصاحة. من اسويها قالوا معك اربع حصوات في المراره. سلام، طيب شو تسوي؟ كيف سلام؟ بغيت اموت. يا ناس، ابو عبير يتراجع المركز الثاني، اقسم بالله. تقبل الله يا حج. ان شاء الله. الله يتقبل. لا لا لا، ليه ولا توكم صلي؟ صح والله. كيف كذا؟ كيف كذا؟ والله انه من عندنا. والله يا أبو عمر، لا يوجد سكن لحياة الإنسان إلا مع زوجه، لا يوجد، سيكون مضطرب إلا بوجود زوجه. يلا بسرعة، سريع، خلاص. ايش القوة ذي؟ ابو لبن دخل الملعب. دوبه ما كان قبل اليوتيوب. Michael Jackson. يا جماعة الرقصة.